من ديما كنت كنصور راسي. واخا جوج ديور وطوموبيل والشيفور. ما عندي ما ندير بيه. علاش الناس هنا في جبال الاطلس متشبتين بالارض ديالهم وما كيسخاوش يخرجوا منها؟ ما ذاك الطوموبيل والشيفور اش غادي دير ليا؟ وفي الطريق ديالي لدوار تيغدوين تلاقيت بالفلاح موحى. الجراحة مشات، الاكتفاء مشات، صافي. اللي عطاني اكثر ثلاثة ديال الاسباب علاش عمرو يخوي الدوار. هذا انا حمزة. من بعد ما توادعت مع السي علي في الحلقة اللي فاتت، وعليك تهلا لي في راسك. دابا انا غادي شاد الطريق لدوار تيغدوين، وفي الاخر ديال هاد الوثائقي غادي نوريكم في دوار تيغدوين l'auberge اللي جلست فيه، والثمن هو 50 درهم. السلام عليكم. وعليكم السلام. وبخير. كي داير؟ استنى. شي مزيان؟ شي بخير؟ النور. مزيان. خير. الله يحفظك. لاباس عليك. فين حنا دابا؟ ها؟ فين حنا دابا؟ حنا دابا عين وزان، الجبل، تيغدوين، قريب تيغدوين. مزيان. وعندنا مازال شي شوية. مزيان. دابا كدير الفلاحة ياك؟ كان في حدا دابا. انت دابا شكون اللي مزيان لك هنايا في البادية ولا في المدينة؟ لا لا لا، البلاد ديالي اللي مزيانين. يعني واخا نعطيوك اللي عطيناك ما ترجعش للبلاد. ما غاديش. ما تمشيش للمدينة. لا ما غاديش، واخا عطيتيني اللي ما مزيان هاد البلاصة. راه عرفت اش غادي يدير. هادي بلاصة مزيانه. هاد ما سولتكش عافاك على هاد الادوات باش كتخدم، هذا شنو سميتو؟ يمسن. نعم؟ يمسن. يمسن. اها وصافي، عنده غير سميتو غير يمسن. يمسن ايه. وخلاص كدير جوج بغال. هاد البغال هذاك كيحلسن. يحلسن. وهذاك سالدين وهذاك كيمسن. عرفتي؟ يا على شنو باش كنحرب. شحال توصل؟ كنوصل هذاك 60 عام ولا 65 ولا حتى 70 كاع. شحال دابا عندك؟ والله ما نعرف دابا، واقيلا شي 54 الله اعلم ولا تبارك الله، ولا 55 كاع. غتبقى تبارك الله راه تبقى دير حتى توصل 100. 100. نوصل 100. نوصل 100 ومازال قادر نحرب ولا نكسب. علاش؟ صافي غير توصل 60 65 70 يلاه مشيتي تحت. ولكن الماكلة اللي كتاكل انت وشي اللي كناكلو حنا؟ هي كاينه. شي 12 الحولي اللي عندي. كيفاش؟ شي 12 الحولي اللي عندي. دابا قلت لي شحال اللي بقى اللي عيد؟ قلت لك 3 شهور. عرفتي؟ وعندي شي 12 الحولي غادي نعجبو انت اللي عيد ان شاء الله. لا عرفت؟ العيد ان شاء الله وتديهم للسوق. العيد ان شاء الله غادي نديها للسوق. ندير شي 11 ولا نخلي واحد. تبارك الله. هنا سوق كتمشيو ليه؟ كنمشي للملفيل، كنمشي لبوميا، كنمشي للريش، كنمشي تيزي تيزي نسلي غباله. كتمشيو في 207؟ كنمشي في 207 ولا بيكوب ولا. مزيان. هذاك الشيء. ودابا الثلج كيطيح ياك؟ وقيلا صافي خصك تحبس. صافي. صافي نرشقوا عليها وتحبس. اييه. نتسالموا عليها وتحبس. اييه. هي صافي نحبس دابا وصافي. هادشي اللي بان لي انايا دابا الربعه. مازال شي القمح لي. وصافي نونسك تتسالي هادشي اللي كاين. صافي غادي نتسال هذه القمح. ولكن انا راه جالس هنا في القهوة، نجلس نفطر، ندير غير الفرماج غير الفرماج والكاطو. الفرماج والكاطو والحليب. اش كليتي تما؟ والله ما كليت والو. لا لا لا. شنو هو الفطور بصح اللي خصو يكون عند واحد الانسان كيدير هاد الخدمة ديال الفلاحة؟ الخدمة ديال الفلاحة خصك الحريره، وخصك القهوة، وخصك اتاي، وخصك الدواز مول العشاء. عرفتي؟ هذاك الشيء باش غتفلح ولا تكسب. وما الفرماج وضال ولا اش غادي يدير لك؟ ما يدير لك والو. هذا العام ضربوا تماره مساكن. أو شي شهرين اللي بقاو هنا. ها كاين دابا الماكلة خاسرة في الطريق هنا، كاين واحد آخر. ريا وجا الصباح وكان في الفرماجه ريا والنص ديال الكومين وصلت ديال الحليب جابها معاه، وقال كي غادي يمشي في الطريق، اش غادي يمشي؟ ريا هذا كي غادي يشوف الثلج غادي يمثلني. راس الله على النفوس عليك يا رسول الله. واش نكمل هذا في الدولة نخليها حتى الغدا؟ خليها حتى الغدا. الا كان الثلج. دابا الثلج كيطيح. ها؟ الثلج كيطيح وحتى البهايم بانوا لي راه فسقوا. ما كان مشكل. ها؟ ما كان مشكل. ها؟ ما كان مشكل. واخا فسقوا ما كان مشكل. مولفين. ها؟ مولفين. مولفين الثلج، مولفين الجبل. شحال من عام هما عندك؟ ها؟ شحال من عام هما عندك؟ شكون؟ الجوج ديال البغال. هذاك عندي في شي 4 سنين هذيك، وهذاك راه ماشي ديالي هذاك. يعني كتسلفوهم باش كتخدموهم. مزيان بحال هكا. دابا كان مشي لعند الراجل وكيعطيني ديالو، وكان حاط فيه يومين ولا 3 ايام، وكيجي يدي ديالي عاود، وكيجي يدي ديالي عاود، تا حرز يومين ولا 3 ايام تنسيلو داكشي. مزيان بحال هكا. داكشي اللي كندير هذه المنطقة، دا داكشي اللي كندير لي. والله الا مزيان هكا. كتقتصد، ما تشريش واحد وخدم غير بواحد. غير واحد. هو عاوتاني فاش يبغيه. غير واحد اللي كنشري صافي. مزيان. قلت لك ما غاديش نكمل هادشي واقيلا. علاش؟ غادي نخليها حتى الغدا، كاين الثلج وكاين البرد. وصلنا على النبي حتى الغدا، الا ما دارش غادي نكملها نرجع. الا كاين الثلج الله يعاون. معاش فقتي اليوم السي موحى؟ ها؟ معاش فقتي اليوم؟ هاد اليوم 6 وجيت في 6 نيت، فيقت في 5:30 وجيت في 6 في الطريق، وصلت هنا في 7 ومازال كان الحرب. ها 3:30 تقريبا هذه. عرفتي؟ وإلا كاين البرد وكاين الثلج واقيلا غادي نخلي داك الشيء حتى الغدا. اليوم إن شاء الله هو النهار الآخر عندي هنا في دوار تيغدوين. الأسبوع القادم إن شاء الله غنحط لكم وثائقي جديد وفي دوار جديد. داك الله يسخر وسامحه. الله يعاونك. الله يفرج.